مستانس لما يعذب نازي بحياتي. بداية شبابي اني حبيت انسان، ضحيت وعطيت ورخصت عمري اله، سنين وسنين ما عملني مرة بحنان، طلع اقرب الناس اله يلعب بعقله، وداه طريق والله حتى عيب احكي عليه، طريق وسخ وسخ من الوساخه نفسها، اخوه من لحمه ودمه هو اللي اذيه، هذه مو اخوه كانها تجارة احسها. رجع لي يتوسل قلت مسامح كريم، ما كنت اتوقع عن هالدرجة الغدر لعبته، قلت يمكن انعدل شفته حقد ولئيم، تركته ومثل ما جبرته كسرته. اذاني زمن اللي خيب امالي، بجاني الزمن اللي دمر حالي، فارقني عن كل غالي ونساني كل شي ببالي، وجبرني يرحل الغير بلاد، قلت لازم ابعد واروح عن ظلمه بعيد، بالغربة بيدي ذهب صار يتحول رماد، وتاليها صفى بي الدهر بالحديد، عانيت ايام سودا ما لها مثيل، جوع وبرد وليل طويل، كل نسمة برد تكسر كل اوضاعي، واقول راضي يا زمن ويقول هذا قليل، صرت امل من حياتي وافكر بالانتحار، رجعت لداري حتى عن اهلي غريب، قلت له يا زمن كثر الضغط يولد انفجار، قال جرحك جروح وما تلاقي جرحك طبيب. زمن اسود ابد ما اعتب عليه، الغدر والاذيه هذه هي صفاته، جنها اذيتي هي اللي بتسليه، يستانس لما يعذب نازي بحياته. بداية شبابي اني حبيت انسان، ضحيت وعطيت ورخصت عمري اله، سنين وسنين ما عملني مرة بحنان، طلع اقرب الناس اله يلعب بعقله، وداه طريق والله حتى عيب احكي عليه، طريق وسخ وسخ من الوساخه نفسها، اخوه من لحمه ودمه هو اللي اذيه، هذه مو اخوه كانها تجارة احسها. رجع لي يتوسل قلت مسامح كريم، ما كنت اتوقع عن هالدرجة الغدر لعبته، قلت يمكن انعدل شفته حقد ولئيم، تركته ومثل ما جبرته كسرته. اذاني زمن اللي خيب امالي، بجاني الزمن اللي دمر حالي، فارقني عن كل غالي ونساني كل شي ببالي، وجبرني يرحل الغير بلاد، قلت لازم ابعد واروح عن ظلمه بعيد، بالغربة بيدي ذهب صار يتحول رماد، وتاليها صفى بي الدهر بالحديد، عانيت ايام سودا ما لها مثيل، جوع وبرد وليل طويل، كل نسمة برد تكسر كل اضلاعي، واقول راضي يا زمن ويقول هذا قليل، صرت امل من حياتي وافكر بالانتحار، رجعت لداري حتى عن اهلي غريب، قلت له يا زمن كثر الضغط يولد انفجار، قال جرحك جروح وما تلاقي جرحك طبيب. زمن اسود ابد ما اعتب عليه، الغدر والاذيه هذه هي صفاته، جنها اذيتي هي اللي بتسليه، يستانس لما يعذب نازي بحياته. بداية شبابي اني حبيت انسان، ضحيت وعطيت ورخصت عمري اله، سنين وسنين ما عملني مرة بحنان، طلع اقرب الناس اله يلعب بعقله، وداه طريق والله حتى عيب احكي عليه، طريق وسخ وسخ من الوساخه نفسها، اخوه من لحمه ودمه هو اللي اذيه، هذه مو اخوه كانها تجارة احسها. رجع لي يتوسل قلت مسامح كريم، ما كنت اتوقع عن هالدرجة الغدر لعبته، قلت يمكن انعدل شفته حقد ولئيم، تركته ومثل ما جبرته كسرته. اذاني زمن اللي خيب امالي، بجاني الزمن اللي دمر حالي، فارقني عن كل غالي ونساني كل شي ببالي، وجبرني يرحل الغير بلاد، قلت لازم ابعد واروح عن ظلمه بعيد، بالغربة بيدي ذهب صار يتحول رماد، وتاليها صفى بي الدهر بالحديد، عانيت ايام سودا ما لها مثيل، جوع وبرد وليل طويل، كل نسمة برد تكسر كل اضلاعي، واقول راضي يا زمن ويقول هذا قليل، صرت امل من حياتي وافكر بالانتحار، رجعت لداري حتى عن اهلي غريب، قلت له يا زمن كثر الضغط يولد انفجار، قال جرحك جروح وما تلاقي جرحك طبيب. زمن اسود ابد ما اعتب عليه، الغدر والاذيه هذه هي صفاته، جنها اذيتي هي اللي بتسليه، يستانس لما يعذب نازي بحياته. بداية شبابي اني حبيت انسان، ضحيت وعطيت ورخصت عمري اله، سنين وسنين ما عملني مرة بحنان، طلع اقرب الناس اله يلعب بعقله، وداه طريق والله حتى عيب احكي عليه، طريق وسخ وسخ. من الوساخه نفسها. اخوك من لحمه ودمه هو اللي اذيه، هذه مو اخوه كأنها تجارة احس. رجع لي يتوسل، قلت مسامح كريم، ما كنت اتوقع لهالدرجة الغدر لعبته. قلت يمكن انعدل، شفته حقد ولئيم، تركته ومثل ما جبرته كسرته. اذاني زمن اللي خيب امالي، بكاني زمن اللي دمر حالي، فارقني عن كل غالي ونساني كل شي ببالي، وجبرني يرحل الغير بلاد. قلت لازم ابعد واروح عن ظلمه بعيد، بالغربة بيدي ذهب صار يتحول رماد، وتاليها صفى بي الدهر بالحديد. عانيت ايام سودا ما لها مثيل، جوع وبرد وليل طويل، كل نسمة برد تكسر كل اضلاعي، واقول راضي يا زمن ويقول هذا قليل. صرت امل من حياتي وافكر بالانتحار، رجعت لداري حتى عن اهلي غريب. قلت يا زمن كثر ضغطي ولد انفجار، قال جرحك جروح وما تلاقي جرحك طبيب. زمن اسود ابد ما اعتب عليه، الغدر والاذيه هذه هي صفاته، كأنها اذيتي هي اللي بتسليه، يستانس لما يعذب نايزي بحياته. بداية شبابي اني حبيت انسان، ضحيت وعطيت ورخصت عمري اله، سنين وسنين ما عملني مرة بحنان، طلع اقرب الناس اله يلعب بعقله، وداه طريق والله حتى عيب احكي عليه، طريق وسخ وسخ من الوساخه نفسها. اخوه من لحمه ودمه هو اللي اذيه، هذه مو اخوه كأنها تجارة احس.